الأسبوع الماضي كان بداية مرحلة جديدة من مشروع بناء بيتنا في الغابة، وبدأنا نشطب الأسقف ببعض القطع المهمة. تفاصيل صغيرة بس بتغير شكل البيت بالكامل. مع إنه كنا مترددين من إضافة اللون الأبيض مع السقف الأخضر، بس طلع شكله أحلى من ما توقعنا. وكان لازم نلاقي حل لمشكلة التهوية في العلية، واضطرينا نقص هيكل البيت لنضيف شباكين، بس ما قدرنا نركب الشباك الثاني بسبب بعض التعقيدات في الواجهة اللي لازم نحلها هالأسبوع، ونكمل تشطيب الأسقف ونجهز لشغل كبير جاينا على الطريق. Aynen. هون في عندنا مشكلة. الشباك هون كل الجدار معمول من 2x6 خشب 2x6. الجهة هديك معمول نصه 2x6 ونصه 2x4. ليش عملناها هيك؟ عشان المساحة تبعت الدرج يكون فيها مع مجال أكبر أو تكون أوسع شوي. كيف بدي أركب برواز 2x6 مع خشب 2x4؟ بده يصفي هذا هون أوطى من البرواز تبع الشباك. ما بعرف هل بزبط أعمل الشباك البرواز تبعه نصه 2x6 ونصه 2x4. أنا مش شايف إنه منطقي. رايحين على مكان أنا كثير متحمسة عليه. شوف هذه الخشب تبع السايدنج صار جاهز اللي بدنا نغلف فيه جدران البيت، فرايح أشيك عليه قبل ما أبعت التريلر عشان تحمله نتأكد إنه أموره تمام. إن شاء الله ما يكون فيه أفلام. وأخيراً وين خشباتنا؟ هاي No, it's mud. It's mud. How will you not get across? I think there's 210 of them. Maybe more than that. These three stacks? Yeah, one more over there. And another one over there. Okay. Extra. Okay. Not 10, but about 210. Maybe more.
1.25. الانسبكتور. A lot of 1.25. That's about as close, because mine I've got inch and a quarter, inch and a half. I'm marked. If you don't want them, I'll post them مدير up for صعب. sale. If you don't want them, that's fine. ما في اشي مش عاجبه. في اشي مش عاجب المدير. المدير مش عاجبه انه المشكلة مش كتير مرتب القص تبعهم. السمكات بين انش وربع وانش الا، يعني زي هاد 1.25، اللي فوقه 1 الا، اللي فوقه 1.25 وشحطة. وهذا بده تيبل سو لحتى يطلع مرتب. مش تيبل سو ولا ايش اسمه؟ ليمة. ايوه 1.25 وشحطة. اتفقت انا وياه انه كلياته 1 انش و12 انش بالعرض، فبحكي لي هيك طلع معاي القص. يعني انا مش راح الومك، اذا ما بدك اياه عادي احكي لي، ما بلومك. فقلت له بدي افكر في الموضوع وارد لك خبر. بدي افكر هل بدي افوت هيك ورشة ولا لا. المشكلة اذا بدي ارجع اروح على محل تاني اوصي بدنا نستنى كمان شهر، يعني تأخير. فلازم اخذ قرار اليوم مشان اعرف شو بدي اسوي. صار عنا قرارين لليوم. شو الثاني؟ تبع الشباك. تبع الشباك هداك كمان موضوع صحيح. هذا اللوح ينشال ينحط محله شبك كله كامل. هذا الشتاء نرجع بنركب هذا اللوح فوق الشبك. اليوم الجو رطوبة عالية جدا وشوب، فقاعد بفكر كيف الوضع بالتشيكن كوب. بالإضافة في عنا دجاجة راقدة جديد بالتشيكن كوب، والدجاج معروف عنه انه بيستحمل البرد بس ما بيستحمل الشوبة. فبدي افتح تشوف كيف بدنا نزيد تهوية جوا التشيكن كوب. هو المفروض هذا الاشي يصير من زمان، كتير منكم نصح انه نسوي هذا الاشي، بس كنت عم بفكر كيف ممكن نعمله. وتحديدا انه هاي المنطقة كتير مضبوبة بالشجر، الهواء عليها قليل والشمس قليلة. انا كنت يعني فكرتي كانت انه ما يجي كتير شمس على التشيكن كوب عشان ما يحمى كتير. بس الرطوبة ما عم بتخلي اصلا مجال، حتى لو ما اجت الشمس الرطوبة عالي. عم بتخلي المكان يكون شوب ضغط. شوب وضغط. واتوقع انه هذا الاشي عم بيساعد بوجود المايتس اللي لسه للآن مش قادرين نخلص منهم. فبدي اشوف هلا بلكي لازم نحط ارضية ولازم نعمل تهوية. يلا خليني اشيل اول شيء هذا تبع الاكل فاضي مليان. مليان. تعرف شو بدنا نسميها هاي؟ ما تسميهاش لانه الماضي سميتيها بكيزة لا. خربت البيضات. بكيزة؟ شو بعرفني شو سميتيها؟ بكيزة مش خربت البيضات، بكيزة ضلت قاعدة بس ما صارش اشي. هاي بدي اسميها هنية. بالله عليك بدون تسميات، الله يرضى عليك. لا هنية هاي خلص. وقاعدة على بيضة صغيرة جدا جدا. في واحدة من البيض الموجود فادي ممنوع تمسكها وهي راقدة. هيها كاسرة واحدة من البيض. اوكي أنا بحكي لك شو اللي عم بيصير. مرات الدجاجات هدولاك بيجوا ببيضوا عندها، فهي عشان تعلمهم درس عم تكسر البيض تبعهم. أتوقع هيك. حدش يقرب علي. دارز البرازة. يا سلام، هيك صار كشف ويا محلاه. I'm
right now battling with stuff. Metal. I'm back to. Okay. I'll pack a sack of feces. يا سلام. عم بنزل في البانيلات للدرجة الصيفية. هلا الشمس بتكون عمودية عكس الشتاء بتكون أفقية، فهلا بتنزل البانيلات لتحت. أكيد على التحديث راح أخلي هذا الحكي يصير أوتوماتيك على كهرباء أو على جاك يتحكم فيهم كلياتهم، لأنها ورشة. مش كتار الستاندات، بس 12 رجل، كل رجل لحاله يتقال لما الواحد يرفع وينزل، يعني بدهم شغل. هون 22 ونص. هدول طب هدفهم إشي يعني ديكور ولا عن جد فنتنج عندنا؟ هدول فنتد سوفتس بيحكوا لهم، عشان يمرروا هواء. اذا بتطلع هدول خزوق، فالفكره منهم لما يكون السقف مشبوك مع الاوفر هانج بيكونوا قطعه واحده، عشان يعملوا اير فلو او هواء يمر ويموت الرطوبه الموجوده. بحطوا هدول. في ناس بحطوا كل السوفتس فنتد زي هدول، في ناس بحطوا كم من وحده. هلا احنا الاوفر هانجز عندنا مش مشبوكين بالسقف، احتياطا بدي اركب بكل سكشن راح اركب فيه تنتين، عشان يضل فيه شويه هواء جوا، ما يكون مخنوق ومسكر. تمام. الاوفر هانج فايت تحت هذا الاوفر هانج. ليش انا هيك عملته وقتها ما بعرف. انا فكرت فيها انه
إذا في مي نزلت على الجنب راح تنزل فوق هذا بدل ما تنزل هون. بجوز حركة ذكية بجوز. بس هلا لما نيجي نشطب راح تكون غلبة بالنسبة لنا، كأنك رح تحط قطعة تو سوفتس السوفت وحدة. راح توصل لهون، راح تخبط هون، ما راح تسكر هاي. معناته هديك بدها قطعة فعلى لحالها. الأغلب راح نضطر نعمل تفريغة محل ما السوفت راح تضرب لعند هاي القطعة. يعني بدنا نعمل شغل مانيوال. جاهزة مدام؟ لا العضلات الوحشنة والوحش والوحشة لما شفت العدد قلت لا. رح نضطر ننزل هون عشان ما نأخره، وبعدين نحملهم محل نتسلى عليهم زي ما بدنا احنا. رح نتسلى عليهم. اوكي. هون فادي بالعرض هيك حبة واحدة جبتي؟ اجيب الثاني، كيف انا بعرض احط هيك واجيب الثاني. بضلش مكان هون. قل هاي أول واحدة. يلا وحش. أيوة والله شغل مش مرتب. هندسة.
كمية خشب ضخمة. لما شفناهم عند السومل ما كانوا مبينين انهم كبار وكتار هالقد، عشان مساحة ضخمة هناك. هذا كلياته لازم يترتب ويتصفط وينحط بمكان ما فيش عليه عوامل جوية، ما يضربه لا شمس ولا مي، عشان ما يفتول وعشان ينشف شوي، لأنه هذا لسه مقصوص فريش يعني من الشجر. هذا أسبوع تحميل الخشب. أعطيني إياها. إن شاء الله هاي آخر قصة إن شاء الله. يعني أنت لسه مش متأكد؟ أنا بديش أقص زيادة نخربها. ايش ينان بيجي بيحكي 6 months later. خلص أكيد صح؟ بدها شحطة صغيرة. هاي المرة آخر قصة. Like a glove.
لطيفة. جيدة؟ ليه؟ I'll slip. لا. Well, guess what? One of them stung Max in the butt cheeks, and you know what happened? ليش؟ Max started spinning around. منيحة ولا بدك أقصرها؟ أصير حاجة like you know where go like this. I'm doing this. But I think it got slipped off Peppa. ناقلة الخشب أخذت طاقتنا هاليومين. امبارح تنزيل واليوم نقل وتصفيط، وتقال لأنه بعدهم مبلولين وزنهم فيهم يعني بجوز 50% عن الوضع الطبيعي بيكون الوزن هيك. بس كتير متحمسين عليه يعني. أنا بحب أشتغل بالخشب. الخشب بيعطيني متعة بالشغل، بخليني أستمتع أنبسط وأنا بشتغل. بشكل عام أنا بحب هذا الشغل يعني، إشي بستمتع فيه بالعادة، إلا ما يمر أشياء الواحد بيكون مش كتير مبسوط وهو بيعملها، وتحديدا لما بتتكرر كتير في منها تكرار بتصير بتبطل ممتعة. بس هذا الشغل متحمس جدا نبلش فيه. امبارح نزلتنا على الكراج تبع السيارات. هاي اجت مفاجئة للمعلومات. كنت عم بستنى منهم تليفون يحكوا لي انو يوم بيكون عندهم سيارة على اساس اروح احط سيارتي واخذ السيارة اللونر. مشوار 1.5 ساعة سواقة رايح و1.5 ساعة راجع، وهناك اكيد الواحد بده شوية وقت يعني. ان شاء الله بكرة نقدر نخلص الشباك اللي فوق. الشباك اللي فوق بعده موضوعه عالق، مش متأكد كيف بدي أعمله لأنه ما في له قواعد يعني، ما في رولز كيف لازم ينعمل هذا الإشي لما يكون نص الواجهة 2.4 ونصها 2.6. فبهيك حالة إلا أقص وأجرب. وأكيد مش مزحة الواحد يقص ويجرب على ستراكتشر بيت صار جاف من جوا. بس ما عندي خيار، هاي الطريقة الوحيدة. لابد من المخاطرة بكتير أشياء نعملها، من خاطر ومنغلط ومنتعلم.
الجزر هون داعس منيح، بس مش عارف امتى بقدر القطه. لهلا مش قادر اشوف اشي مبين انه بلش يستوي او لا. ملفوف الراس تبعه كتير صغير بعده. هذا الحوض التربة اللي فيه شكلها تعبانة، ما حطيت فيها كتير منيح مواد عضوية وأسمدة وهيك، فكل شي فيه ضعيف تقريبا. الملوخية بالحوض ما مشيت، بالجوار مشيت بس طلعت بذور بلشت تزهر، فالمحاولة مش كتير ناجحة. بندورة أمورها ممتازة، بس بدها حدا يضل قاعد يربط فيها، وعشان هون المنطقة ضيقة شوي عم بيصير اكتظاظ، فبدي أخفف. كتير اجاني اسئلة عن موضوع العدد وشو اهم اشي لازم الواحد يكون موجود عنده. اليوم انا بقدر احكي واحد من اهم الثلاث اشياء اللي لازم تكون موجودة عند اي شخص بده يبني او يعمل اي شغل زي هيك هو الليزر. الليزر ليفل انا في البداية استهنت فيه، كنت حاب اجيب واحد، بس لما كنت اطلع على الاسعار تبعتهم البروفيشنال الليفل الاحترافي كتير غاليين بالالاف، فكنت اشوف انه مش اشي لازم اجيبه اليوم، ممكن استغني عنه في هاي الفترة لقدام اجيبه، او اني استعين عنه باشياء تانية بدائل. استعملت واحد صغير بسيط جدا، مش اشي احترافي، حتى مع هذا الصغير فرق معي الشغل. ضليتني ادور لحد ما وصلت لشركة اسمها دوفو، هم اللي بعثوا لنا هذا الليزر ليفل عشان نجربه. شفتوني الاسبوع الماضي وانا عم بركب بالشباك هداك، كان اهم عنصر بهذا الشغل. دوفو بصنعوا قاعدين بروفيشنال ليزر ليفل بسعر تبع الليزر العادي جدا. البوكس مرتب، بيجي معاه بطاريات تنتين، بيجي معاه الريسيفر، وهو اهم اشي الريسيفر مع المسطرة اللي الواحد بيقدر ياخد قياس او يعمل ليفل لأرض، يشوف قديش الارتفاع من هذا المستوى لهذا المستوى. كتير راح يستفيد منه وقت ما نركب تمديدات الصرف الصحي، لما بدي اعمل ميلان من الماسورة اللي طالعة من البيت لحد الماسورة اللي بدها تفوت للتنك، لانه لازم يكون في ميلان بدرجة معينة. هو بتميز بشغلة انه بالنهار برا الوضوح تبعه اعلى من كل اشي موجود بالسوق اليوم. طبعا الليزر الصغير اللي عندي هذا نهائيا حتى لما نكون ضويين ضوء ما كان يبين، كنت اضطر اطفي الضوء عشان اقدر اشوف الخط وين رايح. حتى لما يكون الشمس كتير قوية بيجي معاه نظارة الواحد بلبسها بيقدر يشوف الليزر، الخط بيكون واضح كتير منيح. يعني انا بنصح اي حدا بده يشتغل بهيك شغل، حتى لمشاريع صغيرة بده يبني شغل صغير عنده في البيت، كتير بفيد. ممكن حتى نستخدمه لما بدي اركب علب الكهرباء، عشان كلياتهم يطلعوا على مستوى واحد. بحط الليزر على ارتفاع معين وبركب كل العلب الكهرباء مع بعض.
ففوتوا على اللينك اللي راح نترك لكم اياه تفرجوا عليه، اللي مهتم بهيك اشي انا بنصح فيه جدا. وحش مدام، هلا والله. أكوام من الخشب، بس بدهم يخلصوا، يعني رح يخلصوا حتى لو اشتغلنا عليهم شوي شوي كل يوم شوي، آخرتهم يصيروا كلهم هون مصفوفين ونبلش بالمرحلة اللي بعديها. اجا وقت القص. تقريبا متأكد من كل اشي، بس برضه موضوع القص مش سهل، يعني موضوع بوتر انه الواحد يقص المجسم تبع البيت. والشباك بالاخر الفريم تبعه قررت اعمله نصه 2x6 نصه 2x4، هلا بتشوفوا كيف. يا الله. اهلين بالحامل والمحمول. يا هلا، وريني بس.
ما بدك تكتب برا بقالة أبو يونان؟ اقصف اقصف. بقالة قلتي لي ها؟ الدين ممنوع. اكيد اختلف. هذا بدي افتح له من هون هيك شباك قباله يطل عليه بس. اذا حطيتها براسي انت والله مصر أسوي. على لا امشي. إذا حطيتها- لا ما تحطها في راسك، ما تحطها شباك الحمام مصر شو المشكلة؟ شو بدي نار الحمام؟